من الوضع ديالهم ما كنظنش كيسمح لهم بهذه المساله. الوضع ديالهم ربما الهدف هو انهم على الاقل يكونوا وسط الترتيب ويحيدوا المنع، يحيدوا ليليتيج لان كان عندهم ميزانيه كبيره ديال ليليتيج وملفات كثيره، ويبداو يكونوا فريق يعني من هنا لهذا الموسم المقبل. انا كنظن يعني ارينا الوقت اللي تقال راه ما كانش نتائج خايبه، كان دوزيام ما كانش نتائج خايبه، بمعنى علاش غتم الاقاله ديالو. الهدف اللي ربما كان واضع المغرب فازي كان بحقه ارينا، ولو كنا كنقولوا بان التجارب ديالو مع انديه اخرى ما كانش التجارب اللي ناجحه وكذا، ميبان بانه غادي مع الفريق يعني بداك الشيء اللي هو مطلوب منه، ومع مراكز الاولى في الترتيب كتكون هزيمه كتجي من بعد منها جوج ديال النتائج ثلاثه ايجابيه، مي كان مع الثلاثه ولا الاربعه الاولين. علاش تمت الاقاله ديالو ما عرفتش انا واش السبب مقنع ولا ماشي مقنع، لان احيانا انا كنتعاقد مع المدرب كندير معاه عقده ديال الاهداف، ما كنقولش ليه راه مثلا هذه الفرقه خصني ندير معاه في العقد ان لاعب ضد مثلا فريق اكس، لا خصك تربح فريق اكس، لا انا الهدف هو انك نهايه الموسم غتكون في المركز الرابع ولا الخامس ولا مع الربعه الاولين ولا مع السبعه الاولين على حسب الوضع والميزانيه ديال الفريق. دونك انا مازال غادي وكنحقق نتائج ايجابيه، علاش غادي انا باقي غادي في الهدف ديالي وغتجي تقيلني حكا شي ما بالنسبه لي السبب. جينا من بعد شفنا اكرم الروماني اللي كنا قلنا بانه دار ثلاثه ولا اربعه ديال النتائج اللي هي ايجابيه، ابرزوها هي الفوز على الوداد هنا ب4-1، توارقه 3-1 تقريبا، مشى للتطوان ربح في تطوان، بالتالي ثلاثه ديال الانتصارات قلنا هادشي اللي كانوا كيقلبوا عليه. من بعد عاوتاني دخلنا للدوامه ديال المشاكل، اكرام مع بعض اللاعبين، اكرام يعني المشاكل داخل الفيستير ولا مشاكل مع المدير الرياضي طارق شهاب، بالتالي دخلنا عاوتاني لواحد الدوامه اخرى. فمن يكون عندك الاستقرار انت خصك تسعى انك تحافظ عليه، ماشي انك واحد الاستقرار عندك وعندك نتائج كتجي تاخذ قرارات اللي ما يعني كترجع كتولي دابا الفريق ها هو غيدوز المدرب الثالث في موسم واحد، مع ان الهدف ديالو كان هو انه يكون في الترتيب، زعما يبقى ارينا ويكون في المركز السادس ولا المركز الخامس. بالنسبه للمغرب فاسي الوضع اللي كان فيه ديال ليليتيج والمنع من التعاقدات وشحال خلصوا الناس والناس يلاه جاوا باش يبداو الهيكله ويقادوا الامور، كنظن بانها مزيانه وداروا حاجه مزيانه، يعني جابوا مدير رياضي باش يعطيوه يتكلف ما هو رياضي اللي هو السي طارق شهاب بتجربته لا كلاعب ولا كتجربه كمدرب مساعد اللي دوز. ولكن انا ما عرفتش علاش غنجي مثلا في الدوره 9 ولا 10 ما عرفتش متى تقال ارينا بالضبط وغادي نحيد واحد المدرب اللي باقي كيحقق نتائج اللي هي ايجابيه. هنا فين انا هذا هو يعني القرار الاول اللي بالنسبه لي كان خاص يتساءل عليه السي طارق شهاب باعتباره المدير الرياضي. ثم انا كنظن اكرم ما كانش نتائج مشكل ديال النتائج، بقدر ما ان هذه زعما رساله للمدربين الشباب اللي هما طالعين اللي عندهم حتى هما يعني مسار كروي سبق ولعبوا، خصهم يعرفوا كيفاش يجيريو الاكسترا سبورتيف، خصهم يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع بعض المشاكل، وخصهم ما يعطيوش فرص لبعض الناس، لان اي فرقه كتمشي لها كتلقى مدرب خدام باغي ينجح كذا ولا باغي يدير اسم، كتلقى وحدين اخرين اللي كيحفروا ليه ولا اللي ما حاملينوش ولا اللي ما باغينوش ينجح ولو يكونوا خدامين معاه في الفرقه، ولكن ما باغيش النجاح يتحسب لذاك المدرب. بالتالي انا كنقول مدرب عنده اعداء ما خصهمش يعطيهم فرصه باش انهم هما داكشي يكرسوا داكشي اللي باغين، خصو يعرف كيفاش يتعامل مع المشاكل مع اللاعبين مع المحيط ديالو مع الطاقم التقني ديالو باش يعني يستمر. دابا كتجي كتلقى اكرم روماني يدير 6 ديال المباريات تمت الاقاله ديالو، قبل منه شحال غيكون دار ارينا مثلا 14 مباراه ولا ف 3-4 ديال المدربين في موسم واحد صعيبه. الجيش الملكي كتجي كتلقى حتى هو غيدوز الرجاء 5 ديال المدربين. هنا كيبان لك بان هذا المشكل ديال اقاله المدربين ولا يعني عنده واحد ولات ماشي ظاهره سلبيه اكثر ما انها ظاهره سلبيه داخل الدوري الاحترافي. هو مدرب يدوز 4-5 المباريات تم الاقاله ديالو، بالعكس انا مدرب لا جا ودار نتائج ايجابيه خصني نعاونو باش يزيد يدير النتائج الايجابيه، ماشي غادي نجي وندخل معاه في بعض المشاكل اللي نخلي في هو النتائج ولا النتائج فاش ما كتكونش مزيانه كتكون الاقاله، ولكن فاش كتكون مزيانه ما كتكونش هي الاساس.
كاين بزاف ديال الاكسترا سبورتيف اللي كيحكم في هذا الشيء، هذا مع هذا والاخر ضد الاخر، والاخر مع هذا وهذا واش كيهضروا عليه، والاخر خرج الهضره، والاخر قال عليه الشكلي في العكلي. حيت راه هادشي اللي قلت لك انا دابا الا ما عاشوش في هذا الشيء يعرفوا يجيريو ما يقدروش. لا خصهم يقدروش، ومن ما يقدروش كيفاش بغيتي دير كارير وانت ما قادرش تجيري المشاكل ديالك. وهذا الشيء راه في اطار في الدورات التكوينيه ديال اللي كدير الاداره التقنيه، راه خص هذا الشيء يهضروا عليه، ويهضروا عليه بزاف اكثر ما يهضروا على الكره. بالنسبه لي علاش؟ لان الكره وداك الشيء لاعبينها قارينها عاشوها مع مدربين، ولكن الاكسترا سبورتيف خصهم يداروا لهم تكوين كبير فيه اولا كيفاش تتعامل مع هذه المشاكل، وفيه الشخصيه ديال المدرب. لان ما يمكنش كتلقى مدرب يعني عارف راسو جاي لواحد المهمه واللي غيحميه شنو هو العمل ديالو، هو النتائج. كيخلي العمل والنتائج وكيدير واحد المجهود اخر في اشياء اللي غادي تضيع عليه الجهد ديالو. انا بالنسبه لي اللي غيحمي اي مدرب، واخا ما عرفت شكون يكون عنده كرئيس حاميه ولا كجمهور تأييد ديال الجمهور، ولكن غيجي واحد الوقت ما غادورش معك النتائج، غيطالبوا بالاقاله ديالك. بالتالي خصني نركز على الاشياء اللي غتحميني واللي غتعطيني اسم واللي غتبني لي الكارير ديالي، هي الخدمه وهي النتائج. ما غيحميني حتى شي جمهور وما غيحميني حتى شي مكتب. المكتب المسؤوليه ديالو يوفر لي الظروف باش وحتى انا ما وفرش ليا خصني نضارب انا نوفرهم لراسي باش نحقق النجاح. لان داك الاسم ديالي انا سميتي اكرم الروماني، انا سميتي فلان، انا سميتي فلان. اليوم غتقول المغرب فاسي داروا لي، غتمشي غدا تمشي فرقه اخرى غتلقى مشاكل اخرى، ما غتعرفش عاوتاني تتعامل معاه، يقيلوك في 4 ولا 6 ولا 10 المباريات. غتمشي ايوا كارير ديال المدرب ما كيتحسبش ب 10 ولا خاصك موسم على الاقل دير موسم ودير فيه نتائج اللي هي ايجابيه. هذا رايي والله اعلم. والله اعلم. واخ بزاف ديال لي اس ام اس ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. خويا واش الناس في اكادير ما باغيش الفرقه تبقى في بريمير ديفيزيون، لهم ما كتحس بهم خدامين باش يعاونوا الفريق؟ اشوف في اكادير غادي نهضروا عليها حتى هي. بالعودي جاك تسبوا ما قلتهاش ليا بالعودي. خدماتكم مستمعي الكرام، احنا كنتهيئوا للنقل المباشر للقاء التاريخي المنتخب الوطني المغربي ومنتخب البرازيل الزعيم في كرة الصالة عالميا في دور الربع. مستمعي الكرام، بالاستوديو معي زميلي مصطفى بوشتا عن القسم الرياضي. مصطفى مرحبا بك. مرحبا الاستاذ ابو سهل، ومرحبا بالمستمعين.